كوكو الغزالات، المهم دائما مع الجديد. كما كتشوفوا هاد لي بليد هادو في اللوينات فيهم البريضات 7 اورو و49. وكذلك كانوا هادو زوينين البنات، هادو يجيو فوق لو لي حيت كبارين. كاينه في الكغي، كاينه في داك لو فيغ بلو، وكاينه في لو غوز. وكاينين هادو اللي كتسولوني عليهم دائما، انا عندي بحالهم ديال الدي، الكاليتي ديالهم زوينه. هاد لي بوتي كيداروا فوق لو لي كما شفتوا، كاينه في الابيض وفي الكري. قليل فاش كنلقاو بحال هاد اللوينات. وهنايا جابوا هاد لي اوس دو كوسان زوينين البنات، طرطبين. ها الموديل ديالهم واللوينات اللي فيهم. 3 اورو و79. وهنايا بحال هادي اللي عندي في الابيض، كانوا في الالوان، في الكري، في المارون. 1 اورو و69. هادو كتحطهم في لو سونطر ديال لاطابل اولا فوق الكراسه هكا كديكور. وهنايا هاد لي لونتيرن اللي عجبوني في النحاسي. ما عنديش انا هاد اللون في الديكوراسيون ديالي، ولكن تقدروا تاخذوهم وتصبغوهم. 5 اورو و95. كذلك هادو اللي فيهم الجنيحات، هاد لي شوندوليي في الدوغي، 4 اورو و98. وهادو انا اللي باغيه ناخذ منهم في البيض، كاينه 1 اورو اي كالك، والثانيه 2 اورو و49. وهادو من الجديد البنات، شوفوا كي دايرين زوينين. هادو ديروا فيهم الشميعات. ولي بلاطو البنات، هذا هو الجديد ديال اكسيون من الناحيه ديال لي بلاطو. كاينه في الارجنتي وفي الابيض، 4 اورو و49. جاني البخي ديالهم صافا، والكاليتي ديالهم زوينه، تحطوا فيها هكا غير الشميعات اولا شي ديكوراسيون. وهادو اللي كيكونوا دائما البلاص، هاد لي شوندوليي في لارجنتي، هادو جدادين عاوتاني كديروا فيهم الشميعات، 2 اورو و99. وهذا كنت فايته وريت لكم واحد الموديل اخر. كاينين هادو. وهنا هاد الكيسان ديال نويل، ديكوراسيون د نويل، ولكن زوينين. هادو اللي كنديروا بهم لي سيرفييت دو طابل، المهم هادشي خاص بنويل. وجابوا هاد المعطر اول مره نشوفو ديال الجو، 4 اورو و69. راه دايرينو بروموسيون. وهاد لي كويير اللي كنديروا فيهم هكا لي صوص، هادو عجبوني بزاف البنات، ما غاليينش، 1 اورو 56. والباكيه فيها 6 ديال الوحيدات، كيجيو في بريزونطاسيون زوينين. ولي بونبونيير حطوهم في الغيون ديال الكويزين، راكم شفتوا، 5 اورو و95. صورتهم لكم يعني راه باقين. كذلك جابوا هذه جديده، هذا البوفي سيرفر، يعني كتحطوا فيه الماكله ملي كتبغيو ديروا البوفي باش كتبقى سخونه. ولا شفتوا البلونشا راه باقا عندهم، كدير 22 اورو و95 سنتيم. وهادو لي بلاطو ديال بريزونطاسيون د غاتو دايرين اون بروموسيون 4 اورو 19 سنتيم في البيض. كذلك كاينه هادو ديال الديكوراسيون، 4 اورو و49. وكاينين هادو 1 اورو 98. البنات اللي عزيز عليهم سراق الزيت ضحكوني. هادو اون ميطال في الدوغي. وكاينين هادو ديال السوارت، كتعلقوا فيهم السويرتات، 2 اورو 98 اللي على اليمين، واللي على اليسار 3 اورو وشي حاجه. عجبوني هاد البلاطوات، خساره ما لقيتش الكبير ديالو البنات، فيهم لي باييت هكا بايتي، 1 اورو 73 سنتيم. زوينين، كيعجبوني انا البلاطوات الصغار في التقديم. وكذلك كاينه هاد الحامله ديال الشموع اللي عجبتني بزاف، 2 اورو و95.
وهاد لي شاندوليي عاود 2 اورو و98 في الكري. وهادو راهم كانوا اصلا البنات، هاد المرايات هاد لي بوف ولا هاد لي كوسان، كذلك هاد القريعات مده هما كاينين هنا. ونخليكم. وهنايا بالنسبه للمشتريات البنات ما خديتش بزاف ديال لي تروك، صافي 2 سيمين ما مشيتش لاكسيون. كنشري فريمون الحاجه الا عجباتني. الكود كور اكسيون راهم دائما كيعاودوا يجيبوا الحاجه وكتخرج حاجه جديده كنبغيو نشريوها. دونك حاولوا انكم تكونوا معقولين في لي زاشا. هادشي اللي وليت كندير بور لو مومون. دونك مشيت صورت لكم شويه الجديد اللي كاين. شنو خديت هادو البنات اللي كنديروا بهم دي اي واي. هكا نبغي ندير به شي حاجه. خديت غير وحده، كانوا بزاف ديال الشكيلات. هادو كانوا دايرين 99 سنتيم اولا 90 سنتيم، 94 سنتيم. روبون ديكو فيه 4 سنتيمتر في 2 فوالا. كاينه بزاف ديال الاشكال كما قلت لكم. خديت هذا واحد، وخديت هاد لي كويير هادو اللي كنحطوهم في هكا في لابيرو، كنحطو فيهم لي صوص، كنحطو فيهم شي كريم ولا شي حاجه. خديت غير 6 دايرين 1 اورو 59 1 اورو 56 كويير اموزغول 6 بياس، وراهم من السيراميك البنات زوينين. انا عجبوني وكنت باغاهم. كانوا عندي ديال البلاستيك بيضين ما كيبانوش وفي الكري في لارجونتي، مي هادو سي ميو يعني يدوموا عندكم. وتقدروا تاخذوا دي بلاطو عاديين في الكولور ديال البوا تحطوهم فيهم، ماشي حيت كيتباعوا دي سيت مصايبين ديجا مع لي فيغين. مي تقدروا تاخذوا هادو بوحديتهم ولي فيغين بوحديتهم والبلاطو بوحديتو، غتقام عليكم رخص باش ديروا هكا ان سيرفيس ديال لي فيغين. دونك هادو خديت هادو. وخديت هاد لي بلاطو اللي كنت باغا في الكبير ما لقيتوش. خديت الصغار ربما يجيبوا الكبير المره الجايه. دونك خديت 2 كما كتعرفوني كيعجبني نقدم فيهم هكا لي كاطو، اولا كل واحد تحطوا له القهوه ديالو، كاس ديالو ديال العصير والحلوه ديالو كيجيو زوينين هكا للضيوف. دونك خديت 2، وحده ليا وحده الامير. هادو هما المشتريات ديالي. بالنسبه لي بلاطو البنات داير 1 اورو و73، وراه كاينين حتى الكبار. شفتهم في واحد الجروب ديال اكسيون. دونك الا رجعت مره اخرى لقيت الكبير غادي نوريه لكم. راه ثقيل البنات، الكاليتي ديالو زوينه. فيه 26.5 في 16.5 في 3.5 سنتيمتر. كما كتشوفوا تقدروا تحطوا فيهم لا ديكوراسيون الشموع او اي حاجه عجباتكم. واللي عجبني فيه هو الديتاي ديال لي باييت هكا في الكري. المهم هاد لي تروك هادو كيجيبوهم سورتو لا فان داني الراس العام وهذا الشيء، ولكن تقدروا تستغلوهم في اشياء اخرى. اي فوالا كانوا هادو هما المشتريات ديال اليوم من اكسيون. وان شاء الله الا مشيت مره اخرى غادي نبارطاجي معكم دائما الجديد كما العاده. بغيت نقول لكم هذه اول مره نمشي لاكسيون البنات ونخرج ب 5 اورو 96. ما عرفتش واش كتبان لكم 5 اورو و96، يعني هذه راه سابقه. كما قلت لكم كنحاول انني نكون ريزونابل. اكسيون خصكم تعرفوا كما قلت لكم راهم دائما كيخرجوا الحاجه جديده. ديروا في بالكم كيخرجوا حاجه جديده اللي غادي تعجبنا، و يعني هنا كنشريو كتعجبك ديك الحاجه الاخرى كتقولي علاش شريت الحاجه الاخرى. دونك حاولوا انكم تكونوا معقولين في الشراء. وحاجه اخرى مثلا اليوم لقيتو هذا مشيتو ما لقيتوش راه كيعاودوا يرجعوه مره اخرى. سورتو الحاجه اللي تمشات ليهم كونوا اكيدين انهم كيعاودوا ياخذوها مع الميم فورنيسور وكيعاودوا يجيبوها. يعني لا ما لقيتوش هذا البلاطو هذه المره غتلقاوه المره الجايه الشهر الجاي. المهم هادشي راه كيتعاود. غير البنات اللي كيقول لك كنمشيو ما كنلقاوش دوك لي بلاطو، فلي بلاطو غادي نلقاوهم مره اخرى. كو سوسوا هادو راهم مازالين في اكسيون ديالي، كو سوسوا هاد الشميعات حتى هما باقيين. دونك لا ما شريت كنتو باغيين شي حاجه وباغيين تشريوها كونوا اكيدين انكم غتلقاوها شي نهار. فوالا دونك هذه سابقه كما قلت لكم 5 اورو و 96. كاينين واحد لي كويزين ديال الدراري الصغار بحال ديال ايكيا. خليت لكم التصويره في المنشورات. كدير 49 اورو و96 الا بقيت عاقله. المهم هذه البنات اللي مهتمين راه كاينين دي زاكسيون اللي جابوهم، يعني الثمن ديالهم قل من ديال ايكيا وراه جو بونس كو سي لي ميم.
البنات اللي خصهم ياكدوا لي اللي عندهم بحال هاد لو جوي هذا ديال لي زانفون هاد لا كويزين واش هي النيت ديال اكسيون. انا ما لقيتهاش عندي وما سولتش لا كيسير لانني ما غاديش نشريها، مي قولوا لي واش بحال ديال ايكيا ولا لا، اوكاو بغيت نعطيها كادو لشي حد. سينو لا بغيتوما البنات قلبوا لي زاكسيون اللي باغي يشري شي كادو لولدو او لبنتو هكا بوغ لانيفرسير، راه الثمن ديالها زوين وكوزينه زعما كبيره ماشي صغيره. فوالا وراه بارطاجيت معكم لا فوتو في المنشورات. وباش تشوفوا دائما الجديد ديال اكسيون دخلوا عندي الانستغرام ديالي بيلا فيتا 84، راني كنحط دائما الجديد في انستا ستوري. فوالا كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تكون عجباتكم، دعموني كما العاده بلايك. كنشكركم بزاف على المتابعه وعلى الوقت اللي كتعطيوني على التعاليق ديالكم، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلامه عليكم، احبكم في الله.